أحلى حاجة في العيد لمتنا أهل وعيلة وصحاب وجيران. والنهاردة وإحنا بنحتفل بالعيد لازم نفتكر أبطالنا، أبطالنا شهداء الوطن اللي ضحوا بأرواحهم وهم بيقوموا بواجبهم، ولولاهم ما كناش هنبقى هنا النهاردة. وبنعيد وإحنا مطمنين، بنقول لكل شهدائنا هنفضل فاكرينكم، حافظين جميلكم. مصر هتفضل فاكرة كل أسامي ولادها الشهداء اللي ضحوا عشاننا وعشانها، وولادهم ولادنا أمانة في رقبتنا طول ما احنا عايشين. وبنقول لكل ولادهم كل سنة وانتوا طيبين وعيد سعيد.